صراحة هذه الخدمة جاتني في واحد الوقيته زوينه، الله يخلف على الجامعه. السي القجع، الجنوب الشرقي ممتن لك. هاتي جات في واحد الوقيته، يا سلام، مع الدخول المدرسي، الادوات والشكاير والحوايج بحال الا كدير الانتدابات. شكرا للرياضيه على هاد النقل. صفقوها، كملوا ديك التصفيقه مزيان، كملوها. شكرا للرياضيه على هذا النقل، لان النقل التلفزي راه ما ساهل. دابا شحال من واحد كيسحابوا راه النقل ساهل، لا ما ساهلش. تشد المباشر وتصور لعابه كيجريو. عقلتو على النقل شحال هادي؟ كانت كاميرا وحده في terrain large، يا ما كيبان لك والو يا كيبانوا لك غير الرجلين ديال الحكم. مول الكاميرا كيبغي زعما يتبع الكره يشوفها فين مشات، كيصدق شاد شي وحده كتنشر الحوايج في بيران زاران. النقل دابا ولا زوين، الا تزقل لك شي بيت ديك الساعات مشى، خاصك 12 شاهد. والمعلق كيقول لك شوف، كيجي كيخرج لها نيشان كيقول لك مشاهدينا الكرام، كتعاود غير الصلاة على النبي، البيت راه مشى. كتنوض مضاربة في ال terrain ولا هذا ما كتعرف شكون ضرب الاخر، شكون صرفق الحكم، كتجي فيه الصرفقه. وهذاك اللي صرفقو كيقول لهم في الاخر راه ضربته ولكن على مصلحته، مالو كيقرا معاك. تصفيقه حارة على الحكام المغاربة اللي حاضرين معنا. راه ما سهلاش تكون حكم، والله ما سهله. عقلتوا على الماتشات ديال الهوات ديك الساعات؟ الا كان حكم غادي يحكم في الهوات كيتوادع مع دارهم. كيتوادع ملي كيصفر شي بيلانتي في الدقيقة 90، ماشي عميد الفريق اللي كيتفاوض معاه، لا، كينزل القايد من المدرجات كيقول له الحكم والله وتسيف ليها تنريب ليك، والله لا تحسبات. الحكم مسكين كيمشي حاكم شي ماتش كيتوادع مع دارهم، كيقول لهم السبت الا ما جيت، لحد ما تسولوش فيا، اثنين ما ديكلاريوش، جيو غير لل terrain غتلقاوني معلق في شي باره تما. لا ما يمكنش. فتحيه للحكام المغاربة كاملين على المجهودات ديالهم. دابا الحمد لله بالتجهيزات وهذا دخل الفار والجامعة بذلات مجهود. دابا كاين الفار، كيعيا الحكم، كتوصل الدقيقة 60 كيقول اللعابه يلاه نتفرجوا شوية في التلفازه، كيمشيو. كيمشيو كيقولوا ليه من غرفة الفار واش نعاودوا لك شي لقطه، كيقول لهم عاودوا لي الماتش كامل راه سخسخوني هادو. كيعاود ليه الماتش كامل، كيشربوا اللعابه، كيتسالموا مع بعضياتهم، الحارس كيطلع حتى للزرقطوني يجيب قهوة، المدرب كيصلي، الرئيس كيشعل كارو. المهم شوف، كيرجع الحكم كيقول ليه عميد الفريق شنو فيها، كيقول ليه والله ما عرفت، كملوا. فتصفيقات حارة الحكام. صفقوا على السي البدر راسنا لشي لعاب وجا البدراوي يقدر يسني لاي لعاب برا. تصفيقات حارة السي البدراوي. ما عندي ما ندير لك السي عزيز، دزتي في واحد الوقيته ماشي هي هذه. الحمد لله الكره مشات. انا واحد القضية ما بغيتش نفهمها في المسيرين ديالنا دابا في برا، اللعاب ملي كيجي باش يسني كيجيب معاه agent ديالو كيجيب 5 اللغات باش يدافع عليه على ال contrat. حنا اللعاب جايب معاه نسيبو، كيقول لي يلاه نتعشاو عند الرئيس، الا ما سنيناش نطلعوا راه هو راه خاصهم. كيطلع عنده هو راه نسيبو لاش طالعه ديما معشي عند شي رئيس. او واش ال contrat بالفرنسيه وانت جايب نسيبك سقط في الثالث، جيب اللي دافع عليك. في برا كيجيبوا باش يسنيو مع شي لعاب كيسنيو ليه ورا اللوغو ديال الفرقة. حنا كاع الصالونات ديال الرؤساء عرفناهم واش بدلوا المخاد هذا العام. سمح لنا السي سعيد نصيري. حنا الصالون شوف كيسني مع شي لعاب كيقول لي يلا نتصوروا في الكوزينة، الصالون راه تصورنا فيه مع l'avant-centre، الصالون راه تصورنا فيه مع l'avant-centre اللي شرينا من جنوب افريقيا. هو راه سنا غير لناح وصحاب لي راه شرا avant-centre من سان داونز. اللعاب ديك النهارات كنتفرج في مارسيلو، قدموه في اولمبياكوس 45,000 متفرج، الجمهور جايب معاه ولادو ومراتو باش يعيشوا معاه الحلم ديالو. حنا اللعاب كيخرج من دارو مراتو ما عارفاه فين غادي، نسيبتو تصونو عليه حتى واحد كيقول لهم راني غازي لاكادير، كيسني مع وجده وكيبدا العام مع توارقه، وكيسكن في جديدة باش يبقى يتقهوى مع حدراف. تحية للمنتخب النسوي، برافو عليهم، صفقوا عليهم بزاف. صراحة شرف ندخلوا للدار ونلقى الوالدة والعيالات كيتفرجوا في الكره بعد سنوات طوال من سامحيني. فالحمد لله العيالات عندنا ولاو يفهموا في contre-attaque وفي l'hors-jeu. انا الوالدة ولات كتسب الحكمة البوركينابيه، صحا ما كاينش مزاح. واحد خالتي عاد دورو تقول لهم ديك غزلان كتشبه لرقيه بنتي، وهي راه رقيه عندها اربعة البنات كبر من غزلان. كتخلقها وكتلقى جوج شيبانيين كيقول ليه سيري يا نسري الله يرضي عليك، كملي، برافو عليك، يلاه روزيلا عطيها، جمعي شعرك وماركي. واش هذا مشجع ولا كوافور؟ جمعي سيري تيري، برافو، مرة اخرى سلمى، مرة اخرى. هو راه كون النصيري اللي ضيعها غيسمعوا قلت لك شي ذكر. روزيلا هانيه والنصيري كيضيع، كيقول لي حنا الكره خصنا نبعدوا عليها. كيقول ليه الحاج يلاه نمشيو راه سالا الماتش. كيقول ليه بلاتي راه غيدخلوا لل vestiaire. كيقول ليه غير يلاه راه رانيا غدير لينا live من تما. فتصفيقات حارة على واخيرا وليس اخيرا المنتخب ديال الفوتسال السي دقيقو وليداتو. صراحة المنتخب الوحيد اللي ما كنعرفوهش اش من وقيته لعب ووقتاش، حتى كتدخل للدار وكتلقى الدقيق شاد كاس كيبكي وكيهديه للجمهور المغربي وكيقول لهم سنين وحنا كنتسناو باش نهديو هذا الفوز للمغاربة. يا ودي الدقيق راه حنا سنين وكنتسناو غير نعرفوا واش من وقيته كتلعب. والماتش الاخر راه صيدونا، حنا مشينا للجمعة صلينا رجعنا تحط كسكسو، الدقيق كيهزوه الدراري فرحانين به، الناس ناشطين. قلت للوالده اش واقع؟ قالت لي راه غلبوا الشيعة بثلاثة. بقاو تعلمونا الله يرحم الوالدين. فالتجربه ديال السي دقيق خصها تكون كما قال السي فوزي القجع تكون مثال، خص المدربين من برا يجيو يتعلموا منه. صراحة التصفيقات حارة عليه. راه كاينه واحد la gare في قنيطره دايرين فيها واحد ال train ما صدقش ليهم، يديروا غير التمثال ديال دقيق تما. والله الا برافو بالله، رسموا واحد ال train ما صدقش، ما جاش هو هذا. انا نعطيكم المنتخب ديالنا الوطني اللي كنتمناو ليه حظ سعيد في قطر. علاش ما كانش كيتوفق؟ حيتاش كتلقى المدرب مسكين عنده بزاف ديال المساعدين بزاف، كيبغي الكعبي غير يشرب الماء، كيجي النبت كيقول ليه بلاتي تشاور مع حجي، كيقول لي حجي بلاتي يجي حليل زيد، شحال بلاتي يجي سعادة الرئيس، كتبقى تدور ديك القرعة كيشربها ايتمنى في المنصة الشرفيه. تبارك الله عليكم. تصفيقات حارة كاملين، تبارك الله عليكم.